السلام عليكم ورحمة الله، معكم علي زايد، ومعانا النهاردة الدرس رقم 6 من سلسلة كلمات وجمل دي فورتا اون زيتسي. وهنتكلم النهاردة في الدرس رقم 6 عن أساليب التعجب والدهشة، أساليب وكلمات التعجب والدهشة. هنا أوه ليبا جود، يعني يا الله، انت بتعجب من حاجة وحاجة حصلت قدامك فبتقول يا الله. او ليبا جوت، او ليبا جوت. ماين جوت اللي هي يا إله، ماين جوت، ماين جوت يعني يا إله. اخ دو ليبا تسايت يعني يا خبر، حد بيحكي لك حاجة مثلا وانت بتتفاعل معاه وبتتأثر بالكلام اللي بيقوله فبتقول يا خبر ازاي ده حصل مثلا كده. اخ دو ليبه زايت، اخ دو ليبه زايت. هورا يعني وفرحتا، هورا هورا يعني وفرحتا. بس فيو اين جوتا تاجست هويته يعني ما اجمل اليوم. بس فيو اين جوتا تاجست هويته، بس فيو اين جوتا تاجست هويته. بس استنت فون اينين يعني دي حاجة لطيفة منك، ده شيء لطيف منك. بس استنت فون اينين، بس استنت فون اينين. في شون است، في شون است زي يعني ما أجملها. في شون است زي يعني ما أجملها. في شون است زي، في شون است زي. عفوا هنا بس فور اني جوت ايدي هابن زي يعني انت فكرتك دي كويسة جدا او ما اجمل فكرتك ديت. بس فور اني جوت ايدي هابن زي، بس فور اني جوت ايدي هابن زي. ام كامل زفالن يعني يا خبر اسود، ايه ده، يعني في حاجة حصلت قدامك وانت خلاص دي حاجة مش كويسة مثلا وانت مش مصدقها او كده فبتقول يا خبر اسود. ام هيمل زفالن، ام هيمل زفالن يعني يا خبر اسود، ام هيمل زفالن. هنا لو بتقول لحد يعني زي ما بنقول كده حد بيحكي لك حاجة وانت بتقول له الله يقرفك، يعني اللي هو ايه خلاص انت مش قادر تستحمل الحاجه اللي هو بيقولها دي، او في حاجه حصلت قدامك وانت مش مستحملها مثلا فبتقول الله يقرفك، ايه ده، يعني مش انت مش قادر خلاص. سوم تايفل مديا، سوم تايفل مديا، سوم تايفل مديا. اشتال دي عفو يعني حد بيحكي لك حاجه وانت او انت بتحكي لحد حاجه وبتقول له تصور حصل كذا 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 كذا. اشتال دي فور يعني تصور، هنا نفس المعنى برضو اللي تحتها دينك مال ان يعني تخيل او تصور، برضو دينك مال ان تصور. هابن فير اين رايزه جيماخت يعني احنا عملنا رحلة، تخيل احنا عملنا رحلة. دينك مال ان، دينك مال ان يعني تخيل او تصور. زو ان بش يعني يا لسوء حظه، زو ein bisch يعني وحظه مش حلو، حظه بيقولوا كده. so ein dummkopf يعني يا لحماقته، او هو عايز تقول هو مغفل او هو احمق. so ein dummkopf يعني يا لحماقته. كفاتش يعني هراء او سخافات، اللي هي انت بتحكي لحد حاجة فهو مش مصدقك، عايز يقول لك ايه ده اللي انت بتقوله ده، مفيش الكلام ده، يعني انت بتقول اي كلام، اللي هي بولشيت. كفاتش يعني هراء وسخافات، اللي انت بتقوله ده حاجة سخيفة يعني مفيش الكلام ده. كفاتش، كفاتش. داس است دي ستايفل يعني دي حاجة من عمل الشيطان زي ما بيقولوا كده، دي حاجة الشيطان هو اللي عاملها. داس است دي ستايفل يعني واحد شاف حاجة قدامه وعايز يقول إن لا يمكن
من كتر استعجابه بيها او من كتر ما هي عجبته عايز يقول ان ديت لا لا مش بشر اللي عامل ديت، او يعني لا لا ده ساحر اللي عمل الكلام ده او شيطان هو اللي عمل الكلام ده. Das ist des Teufels. Das ist des Teufels. Umso schlimmer يعني هذا أتهى وأمر، يعني عايز أقول إن ده يعني زي ما بيقولوا كده أنيل وهو أمر من ال من يعني مفيش كده. هذا أتهى وأمر. Umso schlimmer. Umso schlimmer. Umso schlimmer. يعني هذا أتهى وأمر. Er ist schnell beleidigt يعني هو سريع الغضب أو هو حساس أوي، حساس زيادة عن اللزوم. Er ist schnell beleidigt. Er ist schnell beleidigt. Er ist schnell beleidigt. هنا mit ihr habe ich nichts als Ärger. يعني واحد مثلا بيتكلم عن زوجته وبيقول انا ما شفتش منها غير النكد، يعني ما بشوفش منها الا نكد بس، اللي هو mit ihr habe ich nichts als Ärger. Ärger اللي هو غضب او نكد هنا بالمعنى في الجملة دي، يعني نقدر نقول غضب. mit ihr habe ich nichts als Ärger. ولو هي برضو عايزة تقول ان هي ما شافتش منه غير النكد هيبقى mit ihm habe ich nichts als Ärger. mit ihm habe ich nichts يعني انا ما شفتش منه اي حاجة، نشتس اي حاجة als غير او الا Ärger النكد. Warum ärgern Sie sich يعني لماذا انت غاضب، انت غضبان ليه. Warum ärgern Sie sich. Warum ärgern Sie sich. الفعل هو sich ärger. sich ärger. هنا ich wundere يعني انا بستعجب او انا بتعجب. Warum mich so schlecht behandelt يعني انا بتعجب ليه هو بيعاملني بالسوء ده او ليه هو بيسيء معاملتي الى هذا الحد. ich wundere warum mich so schlecht behandelt. ich wundere warum mich so schlecht behandelt يعني اتعجب لماذا يسيء معاملتي الى هذا الحد. وبكده يكون الدرس النهاردة خلص، ولو استفدتوا بأي حاجة بأي معلومة بأي جملة بأي كلمة من الفيديو ده هوت أتمنى تدعموني بلايك للفيديو وسبسكرايب للقناة، وأشوفكم المرة الجاية إن شاء الله على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.